مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هاليوم هاي الفيديو حبيت اشارككم بمجموعة التنتات اللي اني عندي. طبعا بنات، اني كلش احب التنتات، فكل مرة من اروح للسوق اشوف tint تعجبني اشتريها. فهاليوم حبيت احكي لكم تجاربي بمجموعة التنتات اللي عندي، بلكي تستفادون من خبرتي ويا التنتات. اول tint خلينا نبدي بيها هي هاي ال tint اللي كوريا. هذا tint كوريا، اخذتها من احدى البيجات. طبعا بنات اتخبل كلون وكنوعية، كلش كلش زينة، كلش انصحكم بيها. مكتوب cheek and lip tint، نقدر نستخدمها ك tint على الشفة ونقدر نستخدمها أحمر خدود. أني أستخدمها أحمر خدود، يعني كبلشر. أني أستخدمها كبلشر وهم أستخدمها tint على شفتي، فتدوم فترة كلش هواية ولونها كلش عجيبة. وعندي منها لون ثاني، هذا اللون مثل ما تشوف لونها أحمر، هذا باللون البرتقالي، طبعا من نفس الماركة، لونها برتقالي مثل ما تشوفون. أخذتها من نفس ال page وتخبل بنات، مثل ما تدرون تدوم فترة كلش هواي ونوعيتها كلش ممتازة. بس هاي من زمان عندي، أخذتها، بس مثل ما تشوفون باقي بيها شوية، هالقد ما أحبها كلش أستخدمها. ونشوف شنو بعد عندي. عندي tint من ماركة UBU اللي هيفا حسوني كانت تسوي لنا إعلان عنها، وجيهان هاشم دوخونا ب UBU، tint ال UBU. حتى وليان البياتي كانت تسوي إعلان عنها، وسعرها كانت غالية. من اشتريتها بنات أبد ما حبيتها، فما أنصحكم تشترون منها. اللون أبد مو حلو وما يدوم، تبقى فترة كلش قصيرة وتروح. يعني كل الكلام والمدح عن ال tint UBU كانت كذبة، فكلش انصدمت وانقهرت لأن خسرت فلوسي، حرامات. بس كشكل من تشوفون العلبة تقولون حلوة، لكن بالحقيقة ما تسوى 1000 دينار. وعندي هذا ال tint من ماركة كلاسيو. طبعا هذا ماركة كلش قليلة بالسوق، بس ال tint مالتهم كلش زينة، نوعيتها كلش ممتازة ولونها كلش حلو، كلش حبيتها. وعندي هذا ال tint همينة من بني تنت، كلش حبيتها بنات، كلون كنوعية كلش ممتازة. أني هذا ال tint هي tint المفضل عندي، أستخدمها بشكل يومي، أخليه على شفتي وعلى خدي. بالبيت أني ما أسوي مكياج، شو أسوي؟ وأكثر مرات حتى من أطلع برا، من يصير عندي شغلة وأطلع برا، أخلي فيتامين سي. بعد ما أخلي فيتامين سي أخلي شوية من هذا ال tint على شفتي وعلى خدودي، وبإسفنجة beauty blender أوزع ال tint على خدي، فتطلع فد شي كلش حلو، عبالك إن مسوية مكياج. وآخر شي عندي هذا ال tint، هذا tint يمكن صار لها سنة ونص عندي، بعد بيها شوية، شوفون، يعني شوية باقي بيها. هذا نفس الشي كوريا New 7 gel tint. بنات كلش حبيتها، لكن لونها برتقالي. من اشتريتها ما عرفت لونها برتقالي. يعني بنات ما أحب ال tint البرتقالي، حتى هاي لونها برتقالي، لكن هذا من اشتريتها قلت خلي اشتري لون احمر ولون برتقالي، لكن هذا وقتها من اشتريتها ما عرفت هي لونها برتقالي. فاني هالقد ما احب ال tint البرتقالي، فلأن كنت دافعة بيها فلوس فكنت استخدمها، لكن كنوعية كانت كلش حلوة ولونها همينة. واكو هواية بنات يحبون ال tint البرتقالي، فاللي تحب ال tint البرتقالي انصحكم بهاي النوعين تجيبون منهم لأن ألوانهم تخبل. هاي كانت مجموعة ال tint اللي عندي، فإن شاء الله تعجبكم الفيديو.